ما غنسولك والو، بغيت الاجواء ديالك والفرحه ديالك وكيفاش كتحسي بالتكريم، هذا التكريم اللي ربما انا بالنسبة لنا جا شوية معطل، كيفاش كتحسي دابا؟ لا ابدا، انا ما جانيش معطل هذا التكريم، جا في وقته. هو كل حاجة بوقتها، ما يمكنش تقول ما جاش في وقته، جا في وقته لان انا باقي حيه وعايشة وباقي كنعطي. بالعكس انا فخورة بهذا التكريم وما نكذبش عليك، طلع لي المعنويات ديالي وخلاني نحس بانه الشيء اللي عطيت هذه 50 سنة الحمد لله اليوم كنتكرم عليه، فرحانة ليه بزاف. عاد انا نعرفوا الفنانة ديالنا كانسانه كيفاش كتعيش مع وليداتها في المنزل ديالها، كيفاش كدوز وقتها وكيفاش كتقسم ما بين العمل عادية جدا، عادية كمراه مغربية. انا مراة بيتوتيه، ما عزش عليا نخرج بزاف، ربيت ولادي وكبرت ولادي، هما اللي داعميني الان وداعميني حفايضي باش خليني نستمر في هذا العمل. الحمد لله كانوا الوالدين اللي عاونونا في البداية الاولى على الاولاد وعلى، لان انا كنت نخرج جوالات في المسرح ب3 شهور واكثر، ولكن الحمد لله وليداتي الان كبروا وتزوجوا وولدوا وهما اللي داعميني والدعم الكبير ديالهم ليا.